هلا ثواني وبتطلع سيدرا من هذا الباب. كنا رايحين مشوار والبنات قالوا لي نحن وراجعين على البيت ماما امانه خلي سيدرا تجي لعنا وتنام كمان يومين، فجينا ناخذها معانا على البيت. Hi سيدوش. يا اهلا وسهلا بسيدرا، نورتي البيت، تفضلي. بناتي كل يوم صارعيني فيكي، سيدرا وسيدرا، سيدرا وسيدرا، حتى التوأم تعودوا عليها لسيدرا. Hi يا بنات، سيدرا هيبي شبكن؟ هيبي سيدرا ليش قاعدين وعم تتوشوشوا؟ شوفي هيلين، شوفي شبهن هدول. Anne benimle dalga geçiyorlar. عم يتمسخروا عليكي؟ سيدرا انتي وهيبي ليش عم تتمسخروا على هيلين؟ شو؟ Anne onlara bir şey söyle yoksa onları döveceğim. هيلين استني ماما، استني هيلين، انا هلا باخذ حقك منهم هن التنتين، انا بفرجيهم. Anne onlara ne yapacaksın? انا بعرف دواهن. هيبي انتي وسيدرا رح اعاقبكم اليوم. Hangi ceza vereceksin? Evet. والله هلا افرجيكم، ثواني هلا جاي، استنوا هلا بدي اجي. جيتكم بعقاب ما حدا بيخطر على باله. خذوا هاي الكنزة. Ne yapacaksın? وهاي الكنزة اللي بايديكي انتي وهيبي رح تلبسوها يوم كامل. بلا رح تلبسوها وما في شلح كمان. لا تعيطوا كتير ولا تخانقوا ولا تناقشوني. هيبي وسيدرا قوموا البسوا هاي الكنزة بسرعة، وما بيصير تشلحوها الا لحتى هيلين ترضى عنكم. يلا قوموا البسوها. اوام هاتين بالاول. لا لا لا، ايه سيدرا، هيبي تعي انت كمان حطي راسك. ايه من ورا نزلي لهم يا هيلين. تعالوا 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 فرجوني، تعالوا فرجوني كيف صار شكلكم. يا سلام شو رح نعمل فيكم اليوم؟ اوه يا سلام، صايرين اليوم توأم ملتصق. يا سلام طالعين احلى توأم ملتصق اليوم. هيلين شو رح تعملي فيهم؟ شو بدك منهم هلا؟ شو بدك يجيبوا لك؟ Bana kahve yapın. Kalkamıyorum. يلا اعملوا لها قهوة بسرعة، ما بيصير تقولوا ما فينا. يلا. Sütlü, sütlü kahve yapın. Kaldır bari. Bol şekerli. Kaldır bizi. تعالوا تعملوا لها قهوة لهيلين، مع انه ممنوع تشرب بس لانكم اذيتوها اليوم رح خليها تشرب قهوة. بلا ايد وحدة لازم تستخدموها. يلا اعملوا لها قهوة لهيلين. Anne son elim bu. لا لازم انت بايد وسيدرا بايد. ايه حطي شوية، حطي شوية حليب بالاول. Birazcık süt koy. ايه كبيتي شوي شوي، كمان ملعقة قهوة. لا مو بايدك هديك، ساعدوا بعض. Ben koyacağım, ben koyacağım. Bunu koy içine. Tamam. Kaç kaşık? Bir. Evet. Hadi. حطي ملعقة قهوة وملعقة سكر وبعدين اخلطوها كتير منيح. ايوه ملعقة. Sen koy şeker. Ben şeker. Ama ben Tamam. bunu koyacağım. Heybi sen koy. Hadi. Tamam. Sıra bunu karıştır şimdi. Bunu mu? Evet. Karıştırayım. Evet karıştır. Biraz Yavaş. يا الله شو بيضحكوا هن التنتين صايرين توأم. هي شوي شوي. Bekle. Şimdi biraz daha. Tamam yeter. Nasıl? يلا قدموا لي اياها لهيلين مشان تاني مرة تتمسخروا عليها. لا لا لا، الكاسة بالأول. أيوة. Diğer elini kullanmıyor. Nasıl gidiyor? وليه ما بحط حالي محل سيدرا وهيفي؟ لأنه عن جد أنا بختنق. شوفوا كيف يعني اثنيناتهم متحملين وساكتين. يا بنات شوي شوي بشويش. شوفوا كيف هيلين عم تشرب قهوة وانتوا التنتين لابسين نفس الكنزة. لا هاي هاي هاي، روحوا اقعدوا محلكم، اقعدوا محلكم يلا. لا هيفي لا تطلعي ايدك. دخلي ايدك. Hadi kalkın. يلا يا بنات قوموا شوفوا شو بدها هيلين وجيبوا لي اياه بسرعة. Hadi çabuk. يلا يا شطورات يلا احسبوا حسابكم بعد ما تاخذوا للشيبس تجلوا هدول الجليات عم يبوسوا ايديكم الحلوين. Evet رح تغسلوهم للجليات. هون هون الشيبس سيدرا بهاي بهاي. ايه هاتي هاتي ارفعي حالك. ايه ايه ايه. Sandalye getirelim. ايه جيبوا جيبوا كرسي واطلعوا. لا لا تطلعي ايدك هيبي ما بيصير. بايد وحده، انت بايد وسيدرا بايد. هذا يلا اطلعوا نزلوا الشيبس وخذوا لها اياه لهيلي. هادين ايه جيبوا كيسين الشيبس، في اثنين هونيك. تمام في واحد. تمام يلا انزلوا. مو قدرانين ينزلوا حتى. خذوا الشيبس لهيلين بسرعة عم تستناكم. هيفي لا تطلعي ايدك هديك. ايه خذوا لها يلا. برافو شطورات. اعطيها الشيبس لهيلين يلا اعطوها. مشان تاني مرة تتمسخروا عليها. اوه يساق ممنوع. كلي هيلين كلي. طعميها لليليان كمان. ايه ايه طعميني انا كمان. يا سلام انتو ممنوع لا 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 ممنوع تاكلوا. İzin veriyorum artık yiyebilirsiniz. خلص اعطيتكم اذن معناها كلوا. Noodle tozunu koymuşlar galiba. كلوا كلوا خلص. ما بعرف طعم شو هذا الشيبس. هاد الي انا. Hayır. Hayır. Benim. Hayır. Yine. Bizim. Elimizi çıkarmayacağız. Hayır. لا لا كلوا انتو لابسين الكنزة ممنوع تشلحوها النا يوم كامل. تعبتوا يا بنات؟ Kalkın kalkın etrafı simleyin. قوموا اسمعوا منا لهيلين يلا. قوموا قوموا كنسوا البيت يلا. جيبوا المكنسة وكنسوا البيت، البيت كتير وسخ. يا عمري أنا كيف حاملين المكنسة. تعالوا حبايبي تعالوا تعالوا كنسوا. لنشوف كيف رح تكنسوا البيت اليوم. لا لا شوي شوي. بعدين Her yerine bayılıyorum. Yavrum baban nereli? Neden taşıyorsun temeli? Sana ertemeli. Ay seni çıtır çıtır yemeli. Anam baban ama kaçın kirası. Bu ne baş belası? Gönül kirası. Anam baban ama kaçın kirası. Bu ne baş belası? Bu gönül kirası. Aa, aman. İnşallah doyuralım. Omuzuna da beni maşallah. Benden gelirim benden. هي بس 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 يا بنات خلص. سيدرا بيبي استنوا شوي، خذوا نفس، يلا على المطبخ. يلا قوام، ساعدوا بعض، كل وحدة بإيد. يلا لازم كل وحدة بإيد، الإيد النصانية لا تطلعوها، وحدة تمسك الكاسة والثانية تفركها. تمام، هاتي هاتي صحيح مع بعض يا بنات. Hepsi köpüklü. Ben sonra sonda yıkayacağım. تمام مع بعض، ايوه بالايدتين. قصدي كل وحدة بإيد. يلا بسرعة. Tamam tamam. Hadi. ايوه برافو عليكم. عشان köpükle bu sefer. هاي الكاسة وبس، ما رح خليكم تغسلوا غيرها. ساعدوا بعض يا بنات. ايوه هيفي، واحدة تفركها والثانية تمسكها. يا عيني على اللي بيسمع الكلمة. أنا بعرف قد ايه عم تتعذبوا وأنتوا لابسين نفس الكنزة. يا عمري عبد الله وولاد فاقوا من النوم. صح النوم. لك قلت لكم بس هديك الكاسة وخلص. يعطيكم العافية. يا حرام والله عم بزعل عليكم. لا سيدرا سيدرا دخلي ايدك. يا بنات مشوا على ال market. بلا مشوا عادي، خلي يشوفوكم. يلا رح يروحوا على ال market. يا حبيبي طالعين على ال market بهذا المنظر، بس عن جد كأنه توأم ملتصق. ولك ايه امشوا، ليش مستحيين؟ في عالم هنيك عم تطلع عليهم. تمام. هيلين واقفة بعيد، قال خجلانة امشي معاهم، مستحية، والعالم بلشت كلها تطلع. سبحان الله ما كان في حدا بالشارع. وصلنا على ال market. Anne bu cipsi istiyorum. ايه عمري خديه. سيدرا وانتي اي شبس بدك؟ يا عمري سيدرا وقع منا الشبس صارت تبوسه. في مرة بال market شافت البنات وسألتني إذا هن توأم ملتصق ولا لا، تخيلوا عن جد فكرتهم هيك ملزقين ببعض. قلت لها لا هدول عاملين تحدي يوم كامل لابسين الكنزة مع بعض. شو سيدرا بدك هاي؟ ماشي حطيها بالعرباية. وانتي هيبي بدك هاي اللي بإيدك؟ تكرم عيونك هيلين انتي وليليان. بدكن من هذا العصير؟ طلع ما بدهم من هذا العصير. طيب شو بدكن لسه؟ هانجي. يلا دلوني اي وحده بدكن اياها فرجوني. مصدوم صاحب ال market. 30 TL. يلا بدون ما تلمسوا ايديكم تناولوا لي وحده. ما عم يقدروا. لا سيدرا مو بايدك. تمام. بعدين خدوا قنينة المي هي كمان حطوها بالعرباي. تمام. تمام. بعد ما اشتريت لهم شوية أكلات قررنا ناكل بالشارع. هلا سيدرا وهيفي رح ياكلوا الأكلات تبعهم بالشارع وهن لابسين الكنزة. رح نشوف ردة فعل العالم. ولا هيفي شايفتك ها عم تتمقلسي علي؟ يي شقيتوا لي الكنزة. يلا فداكن هيفي، امتى لحقتي تحطي هاد على وشك؟ طيب ما نكون جوعانين؟ جوعانين؟ طب مشوا تعالوا كلوا. Nasıl yiyeceğiz elimiz böyle? كلوا هيك هيلين، خلي ياكلوا ايديهم هيك ولا لا؟ شو قلتي هيلين؟ تمام يلا اشلحوا الكنزة. واو كيف كنتوا حاسين وانتوا اثنيناتكم لابسين نفس الكنزة؟ احكوا لي شعوركم. Hayır. شو hayır? Hiç eğlenceli değildi ve hiç güzel değildi. Sen ما حبوا ابدا. طيب مشوا تعالوا كلوا بسرعة. عبد الله، ليليان otur. يا سلام ريحة اللحمة بعجين بتشق القلب. يا حرام صار لهم قد ايه مو اكلين. هيلين قال هيلين هيفي وسيدرا. طعموها لليليان كمان شوي. Sadece biraz. Keseyim mi? كيف؟ اوه عوافي. تعالوا كلوا لحم بعجين يا احلى مشتركين. عبد الله يابما هلا بيعبي الدنيا. عبد الله هلا بطعميك ماما، استنى. هيلين ما رح تاكلي؟ وهيك كان فيديو اليوم، بتمنى انكم تكونوا حبيتوه. وهاي التجربة كانت من أسوأ التجارب اللي عملوها سيدرا وهيبي بحياتهم كلها، ما رح يعيدوها. إذا لهلا عم تشوفوا الفيديو حطوا لنا like واشتركوا بالقناة، ولا تنسوا تفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل شيء جديد. هلا سيدرا وهيبي رح نعمل bye للمتابعين. Bye.